أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين. استبشروا بالخير وتفاءلوا بالخير تجدوه. بسم الله نبدأ. النهاردة أحبائي هكلمكم عن كنز خطير لعلاج البرد، هو بمثابة المسعف السريع، مسعف سريع للبرد وللرشح وللكحة وللعطس، وهو أسرع علاج قبل ما نفكر نروح للدكتور، وقبل ما ناخد اي علاج، لان بيحتوي على كمية فيتامينات، فيتامين سي رهيبة، اللي بيحتاجها البرد. ما تستهونوش بيه، لانه الى جانب انه بيحتوي على فيتامينات ومعادن، هو سهل التحضير ومشروب لذيذ للصغيرين والكبار. يلا يا حنين بلاش رغي بقى، احنا عندنا برد والولاد مرشحة على اخر. قولنا ايه ده؟ تمام. المشروب ده هو الشمر. ايوه والله الشمر. شكل الشمر كده هيغلى بعد ما تسمعوا الفيديو ده وتبداوا تشتروا الشمر، هيغلى. وبنجيبه من عند العطار او اي حد بيبيع اعشاب. هو لونه فضي شويه، شكله يشبه اليانسون، لكن كنا عارفين طبعا اليانسون شكله ايه، لكن الحبايه بتاعته كبيره شويه زي ما حضراتكم شايفينه كده في الفيديو قدامكم. طيب نحضره ازاي حنين؟ على طول كده، مش نقول شوية فوائد ليه الاول؟ لا يا حنين بقى، يلا احنا عرفنا ان كمية فيتامين سي كبيرة جدا فيه، وعايزين ايه؟ نقوم نحضره. تمام، يلا بينا. لو بتحضري الكوباية واحدة، هتحطي معلقة شاي صغيرة مليانة شمر في مقدار كوب مية مغلية، زي على قد الكوباية انتوا شايفينها دي، المج الصغير ده. وتغطيه لمدة 5 دقايق. لو مستعجلة عليها او بسرعة عايزين ما نقعدش بقى نستنى نغطي عليها وكده، لا، نغليها على النار لمدة دقيقة واحدة بس، وبعدين نصفيها. وبرده الكوباية دي هنصفيها، انتوا شايفين على وش الكوباية الشمر طافي لفوق كده. طبعا ما غطيتهاش، لما تتغطى كمان بيترسب لتحت شوية. وبعدين بنصفيها برضو، ولما تبرد نبدأ بقى نشوف هنشربها ازاي. يا اما نشربها دافية شوية او باردة، مش مشكلة حسب احتمالكم. اللي بيتحمل السخونة شوية زي ما بيشرب الشاي كده يبقى كويس برضو، عشان البرد لو في حاجة تدفي الزور وتدفي الصدر وكده. او حسب اللي هيشربها، لو كان اطفال تكون دافية خفيف، او لما تبرد. بس كده، ايوه بس كده. لكن لو عايزة المفعول يكون اكتر بقى ومركز جدا، نعمل ايه؟ احنا عايزين مفعول هيكون احسن واسرع ويكون ان شاء الله فعال للعلاج السريع باذن الله. الله الشافي المعافي. نضيف عليه معلقة عسل نحل. نضيف على الشمر بعد ما نصفيه معلقة عسل نحل. طب ما عنديش عسل نحل، حطي معلقة عسل اسود برضو، يعني منها فيها برضو فيتامينات وفيها حديد وبرضو فعالة مع الشمر، يعني حسب المتوفر عندك. وكمان عشان يبقى احسن واحسن، ممكن تحطي عصرة نص ليمونة. طعم الليمون يعني هيغيرها سنة صغيرة، بس حلو برضو، يعني طعم مقبول. والتحلية بالعسل هيغطي على طعم الليمون، هيقلل طعم المزازة بتاعت الليمون شوية. بالنسبة للأطفال عادي يعني، حطي نقطتين ليمون عليها ولا حاجة حلوة برضو، أو ممكن بلاش ليمون، خلي الشمر ومعلقة العسل. هو عموما مشروب لذيذ جدا. لو الأطفال بقى صغيرين، ممكن نعمل لهم عشان يشربوا مثلا كوباية كده ولا حاجة، ممكن تحطيه في زمزمية المية بتاعتهم. الأطفال غالبا بنحط لهم زمزمية كده بيشربوا منها المية، عشان
آه ما بقناش نحط لهم بالكوبايه عشان ما يغرقوش نفسهم، فبنحط لهم ميه في زمزمية في البيت حتى كمان، فحط لهم بداله الشمر ده، فهيشربوه كأنه ميه. هيجي عطشوا تشربيهم ميه شويه، مره شمر ميه مره ميه. آه ربنا يسهل الحال يا رب لغايه ما يخلصوا بقى الكميه بتاعته، عشان ما تسيبوش الباقي في الزمزمية يبات. لازم تتخلصي من الباقي اول باول، ما يباتش في الزمزمية تاني يوم ابدا. حتى اللي بات في كوباية ارميه، يعني كل يوم يكون فريش. آه وانا هنا قلت لكم على الطريقة خطوة بخطوة عشان هي مجربة وفعالة حقيقي. هي فعالة جدا بصراحة للبرد، وتعتبر كمان مكمل غذائي في نفس الوقت. وربنا الشافي العافي، وإن شاء الله تعالى خلال ساعات قليلة هتلاقوا الفرق كبير جدا، وخلال يوم أو يومين إن شاء الله بيروح البرد والرشح والكحة. وراقبوا التحسن، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باي.